السلام عليكم كابتن رابح سعدان، اهلا وسهلا ومرحبا بكم عندنا. عندنا سؤال لكم، يا ترى ما رايكم في التعادل بين تعادل الجزائر في كأس افريقيا، وما رايكم في تشكيلة بلماضي؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الأخ حفيظ دراجي. أولا وقبل كل شيء نجم نقول باللي الملاعبية faibles بزاف. أنا تكلمت مع الحاج روراوة باش يتكلم مع جمال بلماضي هو بدوره، لكن بلماضي ما يسمعش، يدير غير اللي في راسو. قلت له à plusieurs reprises، سال المجرب وما تسالش الطبيب. إذا تبغي تربح في ماما أفريكا لازم تلعب بخطة 9-1. La preuve، غادي حفيظ غادي نجيب لك la preuve. بخطة 9-1 بوقرة سمع ليا في كأس العرب، وراكم شاهدين ال deuxième but تاع ابراهيمي contre la Tunisie، سجل وهو يضحك. قلت له دير 9 في الخط، واحد يسلع البوله هو يدبر راسه، ولا ما بغاش يلعب ب9-1 يلعب ب1-10، وروح انت بركي اذا جبتك امك. مليحة مليحة، يعطيك الصحة الأخ سعدان. غادي ن partager هذه الخطة مع جمال بلماضي، غادي نرسلها له في الواتساب تاعه tout de suite هكا باش نشوفوا لا كاين تأهل إن شاء الله مع موريتانيا ولا لا. أي السلام عليكم.